مو اني منو، احنا منو؟ احنا Traffic Light. Traffic Light هي شركة تحاول تنظم افضل بيئة لصناعة الاعلان بالعراق. احنا قررنا ما نسمع العميل، نسمع من العميل. بلشت اسس، بلشت بالكادر، جمعت كادر كلش creative، جبت المعدات اللي نحتاجها لصناعة الاعلان الاحترافي، اختاريت الادوات اللي تساعدنا انه احنا نوصل للمتلقي بطريقة كلش creative. اللي نعرفه عن ال traffic light هو اللي ينظم حركة المرور، واحنا هذا ال target مالتنا بهذا المجال. لان حرصنا على الاعلان اللي احنا نصنعه خلانا نسوي كادر يعرف يسوق الاعلان اللي احنا راح نصنعه. اني صار لي ويا المتلقي 13 سنة، واعرف المتلقي شو يريد وشلون يفكر وشلون اوصل له الاعلان اللي اني اريده وشلون اقنعه بالمنتج اللي انا دا اعلن عنه. اني ايهاب رافد، واعلن عن انطلاق شركة Traffic Light اليوم.